السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. واليوم غادي نتعرفوا على لا stabilité d'une partie par une loi de composition interne. دونك خديت واحد لونسومبل او وفيها واحد لا لوا دو كومبوزيسيون انترن ايطوال ياك، وغادي ناخد ا une partie de e. Ça veut dire a appartient à p de e. déjà شفنا هادشي. Donc un élément de PE, ça veut dire A راها ضمن E et A est inclus dans E. Alors فوقاش كنقولوا هيا on dit que A est stable pour étoile. فوقاش كنقولوا على A est stable pour étoile. C'est seulement si. Donc, quand A est stable pour étoile, c'est seulement si pour tout x, y appartient à A carré. Il a x appartient à A ou y appartient à A. X étoile y appartient à A. Donc, il a تحققت الشرط هذا كنقولوا باللي A est une partie stable pour étoile. Alors, pour tout x, y appartient à A carré, ça veut dire x appartient à A ou y appartient à A, حتى الكومبوزي ديالهم اللي هو x ايطوال y حتى هو خصو يكون كينتمي ل A. نقدروا نكتبوا واحد الكتابة أخرى، كنديروا بحال هكا، هاد الكتابة هادي نقدروا نديروا لها هكا A ايطوال A. A ايطوال A يعني غادي ناخد دي زيليمون x كينتميو ل A وغناخد دي زيليمون y كينتميو ل A. est inclus dans A. هذه غير كتابة أخرى كتعني نفس الحاجة، يعني إلا خديت دي زيليمون، إلا خديت إكس كينتمي ل A و إيكغيك كينتمي ل A، الكومبوزي ديالهم فين غادي يجي؟ غادي يجي في A. دونك A إيطوال A est inclus dans A. إذا هذه هي لا ستابيليتي ديال واحد لا بارتي. مثلا غير مثال ناخدو بسيط، مثلا إلا خديت لونسومبل R، إلا خديت لا ملتيبليكاسيون. لا ملتيبليكاسيون est une loi de composition interne dans R. ناخدو واحد لا بارتي ديال R. Par exemple A par exemple égale مثلا 1 plus l'infini. بغينا نشوفوا هاد A est-ce que c'est une partie stable pour la multiplication dans R. alors باش نشوفوا هو stable خصنا نمونطريو على هادي. alors شنو غادي نجي انا ندير؟ soit واحد لو كوبل x y كي فين كينتمي للمجال l'intervalle 1 plus l'infini au carré. وغادي نشوف حتى لا ملتيبلي، لان شكون هو لو د كومبوزيسيون هو لا ملتيبلي، خصني نشوف حتى اكس مضروبه في ايكغيك واش كتنتمي لهذا المجال. الوغ شنو عندنا؟ عندنا اكس ابارتيان لانترفال 1 بلس لانفيني، وحتى ايكغيك ابارتيان لانترفال 1 بلس لانفيني. امبليك ايكيفو ا كنقول اكس كينتمي للمجال 1 بلس انفيني، يعني اكس اكبر من او يساوي 1 وحتى ايكغيك اكبر من او يساوي 1. دونك امبليك وا الا كان اكس اكبر من 1 ايكغيك حتى الضرب ديالهم اكس فوا ايكغيك كيداير سوبيريور ايكال 1. اذا الضرب ديالهم كيداير حتى هو اكبر من او يساوي 1، ومادام اكبر من او يساوي 1 اذا حتى هو كينتمي للمجال 1 بلس انفيني. دونك اكس ايكغيك ابارتيان لانترفال 1 بلس لانفيني. إذا شنو انطلقنا إكس إيطوال إكس إيكغيك كي أبارتيان 1 بلس لانفيني، وبرهنا حتى الضرب ديالهم كينتمي للمجال بلس لانفيني. دونك دابا غنديرو التعميم، لأن في درت سوا ليكن باش كنسالي ملي كندير سوا في الأول كنكتب التالي بور تو. دونك بور تو إكس إيكغيك أبارتيان أ كاري، شنو كنلاحظو؟ إكس فوا إيكغيك، لحقاش القانون الداخلي هو فوا. دونك إكس فوا إيكغيك حتى هي أبارتيان أ. دونك الشرط هذا راه تحقق، هذا راه هو هذا، غير القانون ايطوال عندي بالنسبه لي هو لا ملتيبليكاسيون. اذا شنو كاين هذا؟ دونك شنو غادي نقولوا؟ دونك شنو كاين هذا؟ ا واللي كيكافئ ا استابل بور في دون ار. ناخذ واحد المثال اخر، مثلا دائما لونسومبل او، هذا لوا د كومبوزيسيون انتر، وغادي ناخذ واحد لابارتي نسميها او. شكون هي او؟ سي اون بارتي ديال او هيا،
appartient à PE. Tel que je consomme U, on dira, il y a l'ensemble des éléments inversibles. L'ensemble des éléments inversibles. صافي دونك نفترض بلي حتى لا لوا ولا لوا ايطوال كيدير اي اسوسياتيف مثلا. دونك عندنا لونسومبل او هي هادي، عندنا ايطوال ايت اسوسياتيف يادمي ان اليمون نوتر، هيا او هو لو neutre pour étoile. Alors étoile est une loi de composition interne dans E. E هو l'élément neutre، نفترض بلي كاين l'élément neutre. نفترض aussi بلي étoile est associative. وغادي نوطي U هي l'ensemble des éléments inversibles، يعني إلا كان شي élément نسميه مثلا X إلا كان inversible pour étoile دونك راه كينتمي له. خصني نشوف هاد I واش سي اون بارتي ستابل. حنا كنعرفو باش نمونطريوها شنو خصني نمونطري. خصني نمونطري pour tout X Y appartient à U carré حتى X étoile Y خصها تكون كتنتمي ل U. وحنا ديجا قرينا يعني في الفيديو اللي داز على لي زاليمون انفيرسيبل، قلنا الا كان X انفيرسيبل و Y انفيرسيبل الوغ حتى X ايطوال Y انفيرسي. ديجا درنا هادي وقلنا شنو هو الانفيرس ديال X ايطوال Y، يعني شكون هو لو سيميتريك ديال X ايطوال Y. قلنا ايكال Y موان 1 ايطوال X موان 1، هادشي اللي شفنا. دونك هي هادي. اذا شنو كاين هذا؟ دونك هاد الشرط هذا محقق. دونك شنو كاين هذا؟ مادام هاد الشرط هذا محقق اذا كنستنتجو بلي اي سي اون بارتي ستابل بوغ ايطوال. دونك نعاود هادشي. قلنا بغينا نمونطريو لونسومبل دي زيليمون انفيرسيبل اسكو سي اون بارتي ستابل بوغ ايطوال. الوغ باش نمونطريوها خصنا نمونطريو هادي بوغ تو اكس ايغريك ابارتيان يو كاري ولا اكس ايطوال ايغريك ابارتيان يو. قلنا ديجا شفنا في الدرس قلنا الا كان اكس سيميتريزابل و ايغريك حتى هو سيميتريزابل الوغ حتى اكس ايطوال ايغريك كيدير سيميتريزابل. صافي سيميتريزابل ولا جو دي انفيرسيبل. الوغ اكس ايطوال ايغريك كينتمي للمجموعه يو حتى هو سيميتريزابل بمعنى كينتمي ل يو. صافي هذه الخاصيه اللي كنا شفناها. نعاود نكتب هنا الا كان عندي اكس اي سيميتريزابل pour étoile وحتى y كيدير اي سيميتريزابل بوغ ايطوال. دونك مادام اكس اي سيميتريزابل بمعنى راه كينتمي للمجموعه y سيميتريزابل دونك حتى هو كينتمي للمجموعه. شفنا في الدرس قلنا حتى اكس ايطوال y كيدير حتى هو اي سيميتريزابل بوغ ايطوال. مادام اكس ايطوال y حتى هو سيميتريزابل دونك اكس ايطوال y حتى هو كينتمي ل بمعنى تحقق هذا الشرط هذا. Ça veut dire donc شنو غادي نقول هنا l'ensemble U est une partie stable pour étoile. دابا فوالا دونك دابا شوفوا معايا مزيان. عندنا ايطوال واحد لوا د كومبوزيسيون انترن دون او و ا اون بارتي ستابل بوغ ايطوال. دونك شنو كاين ا بارتي ستابل ça veut dire pour tout x y appartient à A. خد اي x و y كينتمي ل A حتى x ايطوال y كينتمي ل A. ديجا درنا التعريف ديال لا لوا د كومبوزيسيون انتر. قلنا سي اون ابليكاسيون دو او فوا او دون او. حيت الا خدينا شاك كوبل x y هنا يعني كينتمي ل او x و y كينتمي ل او حتى x ايطوال y حتى هي كنتمي. هذا هو الديفينيسيون ديال لوا د كومبوزيسيون انتر. الوغ لاحظتوا معايا مزيان حتى راه كتحقق هادشي. إلا لاحظتوا معايا مزيان غادي ندير نفس الشيء ا فوا ا دون ا. شنو لاحظتوا إلا خدينا نسميو هنا ا و بي، إلا خديت واحد ا كينتمي ل بي و بي كينتمي تا هو ل ا ايطوال بي فين كينتمي؟ تا هو كينتمي ل ا. علاش؟ لأن ا سي اون بارتي ستابل بوغ ايطوال. إذا شنو كنلاحظوا بحال اللي درت تا في ا هنا شنو عندي واحد لوا د كومبوزيسيون انتر دون او. بحال اللي تا انا هنا درت واحد لا ديفينيسيون ديال واحد لا لوا د كومبوزيسيون انترن حتى هو دون ا بحال هذا كيشبه لهذا نفسه. دونك شنو غادي نرمز له؟ غادي نرمز له بحال هذا. دونك شنو كتسمى هاد ايطوال؟
ايطوال حتى هو سيت اون لوا دو كومبوزيسيون، نقدر نسميه تي نسميه اللي بغيت، انا سميتو نفس الرمز ديال هذا. دونك ايطوال ايت اون لوا دو كومبوزيسيون انترن دون ا. علاش؟ لان الا خدينا اي عنصرين مجموعه ا ايطوال ا ايطوال بي حتى هو كينتمي ل ا. علاش؟ لان قلنا ا ايت اون بارتي ستابل بوغ ايطوال. الوغ شوفوا معايا مزيان، المجموعه الكبيره اللي هي او ديفينيت فيها واحد لوا دو كومبوزيسيون انترن ايطوال، وحتى في ا درت لا ديفينيسيون ديال واحد لوا دو كومبوزيسيون انتر حتى هو نوطيتو نفس الرمز ايطوال، راه هو اصلا نفسه نوطيتو ايطوال. دونك هاد ايطوال هذا شنو كيتسمى؟ كيتسمى اون لوا دو كومبوزيسيون انترن اندويت باغ ايطوال دو. مثلا نفترض سميتو تي، غير مثال ما سميتوش انا ايطوال. دونك شنو هو تي؟ تي est une loi de composition interne induite par la loi étoile de E, induite sur A. دونك شنو غادي ندير انا؟ دونك سميتو هاد الايطوال هادي، دونك انا ندير فلاش باش نعرف بان كنهضر على هاد الايطوال هادي. شنو هي ايطوال؟ كيتسمى اي لا لوا induite sur A par étoile 2. دونك شنو غادي نقولوا؟ الا كانت عندي او واحد لونسومبل فيها واحد لوا دو كومبوزيسيون انترن ايطوال، وعندي واحد لا بارتي ا ستابل بوغ ايطوال، الوغ جو بو ولا يمكن لي اون بو ديفينير دون ا، يمكن لي نديفيني دون ا اون لوا دو كومبوزيسيون انترن حتى هو يمكن لي غادي نوطيه نفس الرمز ديال ايطوال اللي كاين فيه وغنسميتها هو ايطوال. شنو هو لا ديفينيسيون ديال ايطوال الجديد؟ هو سي اون ابليكاسيون دو ا فوا ا دون ا tel que l'image de chaque, ou bien pour chaque couple A et B, A étoile B appartient à A. Pour chaque A, B appartient à A, on a A étoile B, ça y est, كنسمي A. هاد la loi هذا كيتسمى la loi induite sur A par étoile de E. وهكا كنكونوا هنا la stabilité d'une partie pour une loi de composition interne. نتمنى يكون الفيديو مفهوم، ولا كان شي حاجه دائما خليو لي دي كومونتير، وشكرا على